اللي يهمه يعرف عن حواء وش ظاهرها وش مضمونه، يجرب هالوصفة الطبية وصدقوني ما تخيب ظنونكم. حواء أجمل ما خلق الله وأنعم مخلوقات الكون، تحب اللي يحكي عنها الطيبة، تحب اللي يتغزل بعيونه، تحبك دومك راضي تنفذ وهي تكون لك ممنونة. أحيانا تلقاها كبيرة مرية وعقلاتها موزونة، وأحيانا طفلة وردية تتسلى بلعب البالونة. لكن جرب مرة وخاوز وسافر لك شي سفرة دونه، تلقاها صارت شوكية ومن كل جنابة مسنونة، تحاكيها ما تسمع حكيك، تتركها هيجت جنونة. بهالحالة من دون عيادة وصفتها سهلة ومضمونة، من صارت عندها العادة حردانة ودمعة بجفونة، تخيلها مثل السجادة بس الضرب يرجع لونه. الله يسترنا، الله يسترنا. انت تريد تورطنا ابو ياسر اليوم. ابو يامن لحالك ما شاء الله قوي، احنا والله جماعه نخاف. هذا.